قالوا آمنا برب العالمين قالوا آمنا برب العالمين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون رب موسى وهارون إنما صنعوا كيد الساحر إنما صنعوا كيد الساحر إنما صنعوا كيد الساحر إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 اخرج يا السحر اخرج عدو الله لعنة الله والملائكة والناس أجمعين